دكتور اسماعيل نور، وشكرا لوقفتكم لأوطانكم. ولدت في حلب وحملت الأوطان بين غيات الحروف، حائزة على إجازة في الأدب الإنجليزي من جامعة تشرين السورية، وانهت دراسة الماجستير بالأدب الإنجليزي والأمريكي في جامعة إيسترن ميشيغان. لها من الدواوين الكثير، أول ديوان كان خيول الضوء والغربة في عام 99، إلى أغنيات الروح وضوء بلادي واشتعالات مغتربة وصحوة النار والياسمين، أنت طفولتي في القصيدة، فراشة في مدار الضوء، وصوتي هليل وطن. ولديها أيضا في شعر أدب الأطفال حديقة دروب مضيئة، وديوان التاسع حديقة من وجع التراب، وصدرت الطبعة الثانية من صحوة النار والياسمين. ومؤخرا تم تكريمها في ملتقى المبدعات العربيات في مصر. هذا الملتقى الذي يقيم في القاهرة أقامه ديوان أهل القلم بالتعاون مع المجلس الأعلى للثقافة المصري، وكان برعاية رئيس مجلس الوزراء وحضور وزير الثقافة. وقد قامت رئيسة ديوان أهل القلم الدكتورة سلوى الأمين باختيار المبدعات العرب أو العربيات، ومن بينهن شاعرتنا فيما قام المجلس الأعلى للثقافة باختيار مبدعات من مصر. حقيقة أنا عاجز عن التعريف والتقديم، رغم أني قدمت هذه المقدمة لمن لا يعرف إباء إسماعيل، لكني أليت ألا أكتب بعض الحروف قبل دقائق. وليكون تكريما ثانيا إن شاء الله للأستاذ إباء إسماعيل، فاسمحيني على هفوات الارتجال. لسماعها كل الأحبة جاءوا، فالحرف منها مشرق والضاء، ذهبت إلى أرض الكنانة نجمة، ولها القصائد موطن وسماء. في مصر شعت بالقصيد وحسنها، شهدت لها الأهرام والشعراء، إن تسألوا ما السر في إبداعها سأجيبكم، سر الجمال ولاء، فولاؤها للشام مهما غربت أو شرقت، وطموحها العلياء، واليوم تشرق ها هنا في المنتدى من شامنا، شام الإباء إباء، الشاعر إباء إسماعيل. أبكيتني أيها الشاعر، أنا مدينة لكل حرف كتبته، لرجالي العربية وللمؤسسات الثقافية في ولاية ميشيغان، فشكرا جزيلا لكم. أي تكريم هو تكريم لكم ولوطني الحبيب سوريا. سأبدأ هذه الأمسية الشعرية بومضة صغيرة أهديها للشاعرة الراحلة الكبيرة نازك الملائكة. كأني أحس بذات الأسى، أنت جمرة روح وبعضي منك، فكيف سنجعل كف المطر تمد شراعا من البرق، تجلو رؤانا بماء اللغات لنرشف منها رحيق الصور.
سأقرأ هذه الأمسية ثلاث قصائد جديدة، أقرأها للمرة الأولى. قصيدة الأولى بعنوان أبحث فيك عن وجهي الجديد. وجهي مدينتك التي من أحرف خضراء تصعد في النشيد، فكأنما أشجارها، أغصانها، أحجارها، أطفالها احترقت مع الجرح المعبأ بالصديد. أترى ستنهض من جديد؟ هذا الربيع يعود خامسة وسادسة وألفا. قل متى يأتي الربيع؟ أيعود بعد الموت أم بعد الجليد؟ إن السموم تصب في أحشائي، وهم المغول تدافعوا كي يسرقوا روحي وأشيائي. تذوي عصافيري وأشجاري، وأهرم من هبوب الريح في جسدي. أنا أم المدائن والعراقة والإباء. وجهي أنا لم ينطفئ هذه الحرائق في الطريق. أنا لن أكون ضحية الهمجية الحمقاء في قلب العريق. قل لن يفل حديدهم إلا الحديد. ها وجهي المسكون بالحلم النبيل يصير منذ اليوم أصلب من حديد. من وحشة الليل الحزين تغادر الأقمار شرفتها وتمضي كي تصون ضياءها قمحا لأرغفة البشر، وتصير فيه سماؤكم لهبا دخانا وانفجارات. فكوني يا حرائق بردنا وسلامنا الآتي لكي يأتي المطر. يا كرهنا في بعضنا قم للزوال، وابعث إلهي في مدائننا ملاكا للمحبة والجمال. وأنا المدينة في التجلي والغياب، سأظل أكرهني عسى ذاتي تغيرني تبعثرني. فأستعيد نضارة الوجه القديم لأفرش الطرقات أشجارا دوالي من جرار محبة ضاعت. من قال يوما إنها كانت هباء؟ سأعيدها عنبا وأدني من قطوف يأكل الأطفال منها والظباء. كم تبحث الآفاق عن وجه السعيد، لكنها الآفاق تسألني متى سأغير الوجه الكئيب. كأنني عميت رؤاي عن الدروب، فلا أنا أصحو ولا يصحو ابتهالي في البعيد. يا موت كم تمددت أغصانك الجرداء في جذري الوحيد. جذري براعمه استبيحت، من يعيد براعمي لخضارها وطفولتي كم آن تزهر من جديد. يا كل أشياء الجميلة في حقائب لهفتي خبأتها لطفولة كانت ستأتي منذ أزمنة الجدود، لكنها سرقت وصارت خلف أسوار الحدود. سأقول للأطفال لا تقلقوا من وحشة الطرقات، ها وحش الحروب يخافكم. هيا اذهبوا للمدرسة، هيا العبوا
والثلج يلعب بينكم بنقائكم يسمو صديقكم الودود هيا العبوا هذا الزمان الكاسر الملعون ليس زمانكم فلتخرجوا من هذه الصحراء في زمن التصحر والخراب لكي تعيدوا ما تبقى من خضار وجودكم يا أنت كن وجهي وجهي الذي حلمت به روحي زمانا كن أنت مفتاحي لأخرج من ضباب الكون للنور المصفى كن طريقي للسفينة والنجاة فإنها أرضي وأرضك فلتكن دوما أمانا كن أنت لي وطنا لأغفو فيك أمنية على جنح الحمام كن شمس روحي حين تغزوها عواصف من طغاة القتل أو سيل الركام كن وجهتي نحو الغد الموعود بالفجر الجديد بالفجر الجديد وبالوئام كن أنت كل حقائبي وطن المسافر في الوطن كن أنت عشقي في البلاد وفي البحار وكن رفيقي في الطريق وفي الحريق وفي النقاء وفي السلام كل الذي يبقى لنا لوح زجاجي من الأمل الشفيف بياضنا في الروح لا لن نكسره كل الذي يبقى لنا هذه السماء ثمارها قمر